والمثل كيقول الفياق بكري بالذهب مشري. كاين الناس اللي كتفكر بلي ان زعما الا فقتي بكري راه غتجبر الذهب، ولا ديك الفياق بكري غتشريه بالذهب. خلاصة من هادشي هذا ماشي هو انك تشريه بالذهب ولا لا، وانك كتنوض كتشوف واحد النعمة الله وكتعيش النهار ديالك طبيعي، وكتحس بالنهار ديالك كيفاش عامل، وكتستنشق ديك الهواء اللي كيكون باقي هو طبيعي 100%، ما ملوثش بهاد التلوث هاد البيئة. الصباح كيكون عنده واحد الطعم خاص، انك تشوف شروق الشمس، انك تشوف الضوء الله كيفاش كيطلع، تكون واحد السكينة في الصباح. علاش هو الانسان مزيان في الصباح ينوض باش يصلي الفجر؟ باش ينوض شي واحد يصلي الفجر كتكون كتنزل واحد السكينة الله سبحانه وتعالى. فهمتوا؟ هذا هو المعنى ديال الفياق بكري بالذهب مشري. السلام عليكم.